Bonjour, c'est notre troisième vidéo avec le transfert de chaleur. La dernière fois, on a vu comment calculer le Q-point, c'est le flux de chaleur dans le cas d'un mur simple. اليوم إن شاء الله حنشوفوا le deuxième cas, c'est le mur composé. On a dit déjà que le mur composé est là deux cas, soit كيكونوا les composantes ديالو parallèles ou bien يكونوا فوق بعضهم هكذا. حنشوفوا le cas هذا ديالنا كيكون parallèle. هذا لو كاد دان مور مكون من 3 طبقات مكون من 3 طبقات باغ اكزومبل نقولوا هذه بيتون جور لاجور و باطون و سيمون باغ اكزومبل. دونك حنا قلنا لو كا il change selon la matière, donc chaque partie elle a son cas et chaque partie elle a son épaisseur. et تاني عندنا هذا كامل عنده h et عنده certaine longueur l. Maintenant, il y a une température T1 et une température T2 et entre ces parties, il y a une température T' et T2'. Alors, je vais vous montrer le Q-point dans le cas. Comme si on a un mouvement, regarde les particules au repos, donc on utilise la loi de Fourier. Fourier, comme on a, c'est Q-point est égal à moins KS dt sur dx. فهمت لكم ديجا سي كوا فوري وكيف وشنو هادو كامل. دونك حنايا كيفاش حنبداو نحسبو؟ ندو الاكس لهاد لابارتي توجور ندو الاكس لهاد لابارتي باسكو حنا نحوسو دركا على دلتا تي، نحوسو نخرجو دلتا تي. كي ندو اكس لابارتي هادي نانتيغريو اكس اي نانتيغريو دلتا تي. قبل ما نبداو نانتيغريو نشوفوا بلي حنا ما عندناش غير مير واحد كيما كنا نديرو مير سامبل. دونك حنا عندنا جور باغ اكزومبل كوم سي 3 مير قدام بعضهم مالك 3 بارتي. اي با نبداو نديرو لا كوش 1 وحدها، لا كوش 2 وحدها، لا كوش 3 وحدها. نبداو بلا كوش 1. الونزي نبداو بلا الانتيغرال تاعها تاع الاكس منين حيكون؟ نقرب لكم هذا هايليك هكا. هايليك لا كوش 1 حتبدا من 0 حتى عندها او 1 تسمى حتى لهنا او 1 ودلتا تي تاعها حيكون من تي 1 حتى لتي بريم هكذا. عندنا دو 0 ا او 1 هنا حيكون عندنا من تي 1 حتى تي بريم. دركا نانتيغريو هذه الريزولطا تاع الانتيغرال ديالنا. دونك حنا نخرجوا دلتا تي هذا واش يمدنا. بون كان دو بوين نهضر عليهم هنايا. هنا كان عندنا تي بريم موان تي 1 دخلنا الموا هذه ودين دخلنا الموا هذه واش تولي عندنا تي 1 موان تي بريم. هنايا الكا قلنا الكا يشون سولون لا ماتيير. دونك حنا عندنا 3 ماتيير دونك 3 كا تسمى لازم نكتبو هنا كا 1 كا هكذا. اي هادي بور لا كوش 1. دونك نروحو نانتيغريو بور لا كوش 2. كيما دايما نبداو بفوري ندو الاكس لا بارتي هادي نانتيغريو الاكس و دلتا تي. دونك حنا عندنا بور لا دوزيام كوش اللي راهي تبدا منا والمعلم تاعها يروح معاها. المعلم توجور يبدا منين تبدا لا كوش كون سي يبدا لا كوش تاعنا تبدا منا سما هو تاني يبدا سما من 0 حتى او 2 دو 0 ا او 2. اي تي راهو يبدا من تي بريم حتى تي 2 بريم. هيا دوك نانتيغريو بون تي 2 بريم هادي دوكا نانتيغريو et ça donne ça. Résultat de l'intégrale que l'intégrale de dx من 0 ل e2 تمدنا q2 e2 moins k2s وهذه الانتيغرال تاعها تي 2 بريم موان تي 1 تي بريم. دونك حنا واش تولي عندنا هنايا الموان ندخلوها تولي عندنا تي بريم موان تي 2 بريم est égal à e2 هايليك fois q2 sur k2s toujours k2 toujours q2. دونك نروحو تاع لا troisième couche. La même chose pour la troisième couche, c'est que هنا l'intégrale يكون من 0 حتى ل e3 وهنا من t2 بريم حتى ل t2 et تمدنا هادي وهكا ندخلو الموا ندخلو t2 بريم موان t2 إيكال هادي. دونك حنا باش نحوسو تاع لو مور كومبلي واش نديرو؟ نحلمو تاع لي كوش كاع نديرو لا سوم. دونك نديرو لا سوم ديال هادي بلس لا سوم ديال u2 بلس لا سوم ديال ال1 هكذا. pour tout le mur واش عندنا المو تاع 1 كوش 1 كوش 2 كوش 3. هنا تولي عندنا تي 1 موان تي بريم هنا موان تي بريم بلس تي بريم تروح مع بعضها. هنا عندنا موان تي 2 بريم بلس تي 2 بريم هذه تروح مع هذه واش تبقى عندنا تي 1 موان تي 2 لا فواسي. وهنا نديرو لا سوم كو بوين
ديال لا بروميير كوش كو بوان 2 فوالا تاع دوزيام كوش بلس لا تروازيام هادي بلس هادي بلس هادي. حنا توجور حنخدمو ريجيم ستاسيونير سكو سا فيدير معناتها لو كو بوان كونستون. قلت لكم بلي العام هذا حيكون عندنا توجور لو كو بوان سي ان كونستون. دونك نخرجو كو بوان عامل مشترك حيخرج لنا منا ومنا ومنا. كو بوان هاوليك عامل مشترك تاعنا نخرجو كو بوان ايت ايغال تي 1 موان تي 2 سور لا سوم دي هادو سي كوا لو او سور كا اس. نورمالمون يتبان لكم هاكا. E sur Ka, c'est quoi? C'est la résistance thermique. يعني ال R. E sur K. S, c'est la surface. K, c'est un constant de matière. Il E, كما قلنا بلي هو l'épaisseur تاع chaque couche. Donc نقدروا نبدلوا عندنا T moins T c'est delta T. R plus R plus R c'est delta R. أنا دركا ديت لكم بيان بيان ديتايي هاد لا لوا كيفاش لقينا T وكيفاش لقينا لي R ديالهم. لا بروشين فوا كي نمدو لكم ان مور كومبوزي لا بروشين فوا كي نمدو لكم ان مور كومبوزي كيما هذا ديريكتومون تحسبوا الار تاع هذا والار تاع هذا والار تاع هذا. الار كيما قلنا سي او سور كا اس. او تاع هذا او تاع هذا او تاع هذا سور لو كا تاع لا ماتيير هادي كا تاع لا ماتيير هادي كا تاع لا ماتيير هادي فوا اس. حنا لا سورفاس دي شونج تاعنا سي لا ميم هنا وعلاه باسكو الترانسفير غيمشي هكذا. شكون العمودي عليه؟ هذا اللي راهو هنا كيما درنا لا فوا باسي. مي ايماجينيو كو هذا باغ اكزومبل هذا حيكون هكا كبير ومن بعد هادي شغل ماهوش حيكون الطول هذا حيكون لهنا وهذا حيكون لهنا. شغل لا سيرفاس ماشي توجور لا ميم دوكا راهم كاع قد ايماجين زعما هذه كبيره وهذه موين وهذه صغيره. دونك هنا الاس حيتبدل او سور كا اس حيتبدل. سينو حنا دركا عندنا الاس راهي كونستانت الكا والاو اللي يتبدلوا.